سلام حبوباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. جيتكم وصفه جديدة، وصفه البريوش. هذه الوصفة سحريه تخدمي بها sucré salé، نقصي السكر وديري بها salé. شوفوا اللي ما تجربهاش راح تراطي، حنقول لك راكي راح تراطي. خديت الكاس تاعي الكبير كامل تاع الحليب، يكون دافي مليح، ما يكونش سخون يشلفط، يكون دافي، surtout رانا البرد والشتاء، ثم حب يقول لازم يكون دافي، مع اللي كان مازال مش عندنا الشوفاج. وعندي 6 مغارف سكر، 6 مغارف كبار تاع السكر. وهنا عندي مغرفه، ودوك نزيد نص، كنت ما صورتش، مغرفه فرينه، مغرفه خميره، ونصف ملعقة واحدة اخرى، تسمى ملعقة ونصف. وعندي تاني واحد 6 مغارف تاني تاع الزيت، نفس الكيله تاع الزيت. السكر قلت لكم نقصوا السكر كي تكونوا واحد ديروها salé برجر. ولا عندنا البياض تاع البيضة، parce que الصفار راح نيطاليو به، donc البياض نحطوه هنايا. ولا ما درتيش normal ماش حتضر الوصفة. من بعد نخلطو كلش. شوفوا والله هذه اللي ما حاش ديرها راكي حتراطي. وصفه اقتصادية ويجي خفيف قطني ولم بلا farine، حتى تلملي الفرينة تجي طرية ماشي يابسة، ما ديرهاش حجره. شوكولا اللي حبت دير crème pâtissière باش يجي اقتصادي اكثر، دير crème pâtissière طيبها وكي يطيب تحلو ودير وتفارسيه. هنايا عندي الملح ولميت la pâte تاعي هاي لك عادي. ومن بعد مغرفه تاعي تاع الزبدة تاني، هذه اختياري، ما درتيهاش ما تضرش، يا صح كي يخمر وتكسري له الخمور تاعو زيدي تخمريه، هذاك هي الصح. تما la pâte كامل تتبدل، حتى اللون تاعها يتبدل، زيد تولي بيضة ويجي فيها شغل هكا خيوط. من الاحسن صباح ولادك كي يروحوا يقراو اعجنيها وخليها، ما تجي تلحق عليها الوحدة تكوني طيبتيهم ورحتي درتي la sieste، يجوا من المدرسة يكون كلش واجد، ديريها صباح خير. وهنايا من بعد كامل درتهم كورايات كيما تاع المسمن، الحجم كيما حبيتي، صغار كبار، درتهم متوسطين. نحلها هكذايا، راني نوري لكم وحده راني نخدم هنا بيد. ندير مغرفه تاعي تاع هذه شوكولا، اللي ما عندهاش طيبهم قلت لكم direct عادي، يجوا تاني خير وخير. ومن بعد تحلوهم وتفارسيوهم باش هاكو حابين. وصفه vraiment اقتصادية، و l'astuce تاعها كامل في التخمار. يلي عندها البرد في بلاصة زعما باردة دير زوج مغارف تاع خبز الخميره تاع الخبز، واللي عندها normal هكايا دير مغرفه ونص، ماشي باردة vraiment دارها دير مغرفه ونص. ومن بعد وليت نحل direct هكا بالربعه ونغلق شغل باش نسرع العملية، ويعاودوا تاني كي يخمروا لي. راني نخدم هنا بالربعه ونحط هادو سنيوات بزاف ملاح، يخلوا الهواء يدخل، متقبين طيب فيهم البيتزا، هادو المعجنات كامل. هادو خليتهم 3 ما فارسيتهمش بالعاني، قلت كي نطيبهم ومن بعدا ونفارسيهم بالشوكولا ولا ناكلوهم هكاك يجوا بنان. هنا ندير لهم هذيك الصفار تاع البيضة، يعني طاليتهم كامل حالك يطابولي جاو. شوفوا هنا مانيش قادرة même pas نرفدها تالمو كانوا سخونين سخونين سخونين، جاو ما شاء الله، نحبهم محمرين. هذه خرجتها دوك نزيد نحط الاخرى هاي لك، دوك تاني تزيد ندخلها الطيب. قلت لكم خلوه يخمر مليح صح كامل في الخميره تاعو. قلت لكم الجو يكون بارد ديروا زوج مغارف خميره. واذا حبيتوه salé ديروه البرجر، نقصوا الكميات شوية تاع السكر، ديروا واحد زوج مغارف 3 وديروا لي برجر بها بنفس العجينة. ومن بعد ن saupoudrer sucre glace. من داك انا الا كانت عندي العسل نحب ندير له شوية عسل باش يجي هكاك يزلق يتبارق، شفت كيما تاع برا. شغل هادوما الديكور هو اللي يلعب لك، زعما تحبي تشهي وتشريه يشهيو. جا ما شاء الله خفيف هشيش، تقولك تقولي في l'éponge، شتو éponge يقعد الغدوه على حاله، ما يبش mais هكا ما يشدش روحو يتزير، يقعد هكذاك تقولي éponge ما شاء الله. والتزيين اختياري، كل وحده كيفاش تزين، كل وحده واش عندها. كاين اللي دير juste جلجلان من الفوقه، كاين اللي دير كاوكاو effilé، كل وحده كيفاش تزين. انا هذا في رمضان ما يخطينيش، يوميا عندي هكا واحد ليانه صغيرة ندير بها العجينة تاعي، الصباح نبدا بها هي الاولى. هنا ما كاش كيفاش نشد التليفون، ما قدرتش نصور لكم. شفتوا كيفاش جا، شوفوا جا ما شاء الله قطن، الله يبارك. ولادي دايرين به كلاو هكاك سخون، نقول لهم يوجعكم، شوفوا سمحوا لي يدي تعمرت شوكولا، ونقول لهم الصبر يبرد شوية، هما والو يعني ملكوشه يطير. جا ما شاء الله، شوفوا كيفاش جا ويجي هكا كيما القطن كيما l'éponge، راهو يبان الصورة راهي تعبر. نقول لكم جربوه والله ما تندموا على هذه الوصفة. شوفوا كيفاش راهو éponge اخف من الريشة، قطني اقتصادي وساهل وماهل. نتمنى كامل تجربوه وان شاء الله كامل يعجبكم. وحنحط لكم la vidéo هذه الصباح باش كامل تتحفزوا، ما يجي وليداتكم يلقاوه مع العشية طايب واجد مع هذه الاجواء الشتوية. وهنا ما عليا غير نقول لكم ان شاء الله تعجبكم الفيديو، ما تنسوليش بال j'aime وال abonner وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. سلام.